شوفيني. السلام عليكم معنا عزام. الله الله يلا نسوي فلوك يلا نقول hello everyone. no hello everyone. طبعا اليوم فلوك ثواني يا جماعة الخير. ثواني اكتب. لا كتي يلا 1 2 3. هلا everyone. طبعا اليوم راح اعلمكم كيف تشترون اقصد تبيعون شيء في متجركم، كيف تفتحون اصلا متجر. فليتس جو. اول شيء انا بطلع برا الحساب. ليش يعرف واحد اختيار. تضغطون اول شيء تضغطون هذه 3 نقاط وانت ضاغط عليها وتروحون على هذه. تمام. فريندس اسمها. تمام لكم يعني منيت اضغطوا عليها. اوكي ايوه واكتبوا اسم حسابكم. اوكي تضغطون عليه. بعدين تروحون على مني ريحتها حلاوة. شم بعدين تضغطون على الماب حقكم. تمام. بعدين تنزلون والله الريحة هذا شامبو. بعدين تنزلون على هذه تضغطون هذه ريحتها حلاوة. شم بسم يا الغدارة. كم يعني هذا كم يلا عديها كلها. 1 2 3 4 5 6. طب ليش ما لا ابغى احسبيها الفلوس. ترى راح ينقص منه لأنه خصم. تعطيه روبوكسك 7. وانتي تعرفي كيف تعطين واحد روبوكس؟ يب والله خسي. انت بيع. ما عندي شيء. زائد 7 زائد 700 دقائق 700 وصفر 9. طبعا ما راح يجي لي اياها كلها. واو يعتبر الناتج 761. الناتج 761 يا ربي دمت. الناس 761 وراح ابيع كثير حاجات. طبعا يا جماعة الخير اوكي بعدين تروحون على سفاري. اوكي اول شيء كذا ببدأ من عندكم الصفحة. اوكي تبدون يعني من الصفحة. اول شيء تكتبون اوكي يطلع لكم الرابط. انا ضغط عليه ما يمديني. ليش؟ ما اعرف كيف ادخل حسابي فيه عشان تغير اللون. ما يمدي. لما ابغى ذيك الملونة ذيك الإيطالية. ايوه اضغط عليه ما يجي. ليش؟ بعدين تروحون على هذه الكلمة. خلاص كل شيء تحذفين شغالين خلاص. بعدين تروحون عندها. طبعا ما راح يطلع لكم زي كذا. شو اسمه راح يطلع لكم اذا كان يبادكم نوع عربي او انجليزي راح يطلع لكم بالانجليزي AA مني تمام. تحطون طالب سطح المكتب. طبعا انا حطيتها. بعدين تحطون شو اسمه تحطون باسس. يا ولد ابغى عادي ما يحتاج. انا امزح. بعدين راح يطلع لك هون. ايش مكتوب اللي هنا؟ ايش هذا؟ شو هذا؟ بعدين راح يطلع لكم دي الصفحة. تحطون اختيار ملف. تمام. تضغطون مكتبة الصور. طبعا حطيت عليه. طبعا راح ابيع هذه مثلا. طبعا هذه انا مرة احطها بسعر رخيص لانه ما يسوى اصلا. ايش تتوقع محمد يحطها ب10؟ لا بنزع. لا دخل 200 شو MM2 بعدين ايش دعوة MM2 اقصد محمد 200. ترى ما يسوى ابدا. حطيتها 20 ادري. بعدين تروحون على هنا. بعدين تضغطون على هذه. اوكي احس اللون جاب لي مرض. تضغطون يا ليل. يا جماعة الخير تضغطون عليها.
اوكي بعد ما تضغطون راح يطلع لكم هذه الكلمتين، ما تضغطون هذه لا، اضغطوا على هذه. شرح مفيد صراحة يعني. تمام بعد ما تضغطونها مين ذا؟ تحطون إذا مني اسكتوا هنا مني الاسم يعني أنا إذا تبون تغيرون الاسم بس تحطون بعدين ثاني. بعدين راح يطلع لكم كلمتين برضه مني راح تحطون هذه. هنا إذا كان مقفل ما يمديكم افتحوه بعدين حطوا ثابت. اوكي الحين نحط البوكس 12 20 حط ثابت. تمام الحين تمام ترجع طبعا تكتب اسمها تضغطون المرة الجنسية فقط تكون ذكيتين.